Directeur من بعد. وردية. نعم سيدي المدير. اجي نسحقك. معليش. Salut. Salut. وردية، هذوك اللي راهم يستناو غير قول لهم يروحوا. gardez لي هذاك الشيخ نتكلم معاه. صباح الخير وجه الخير. صباح الخير. صح. اوه بديت تشعل كل المراية يا. مالا واش عند بالك؟ يلزم لا تشعل كل المراية، هذه خبزتي هذه يا شيخ. ما انت هو الشوفير جديد تاع ال patronat؟ نعم، انا هو الشوفير جديد، بصح نتاع ال patronat مانيش عارف. بلا شك ولا عطاوك الكروسه شيك بتسوق بها. نسوقوا بال patronat كيما راك تقول، وعلاش لا لا. وتعرف مليح البلاد؟ واش من البلاد؟ الجزائر. الجزائر جيت فيها كاش ما نعرفهاش، نعرفها حومه بحومه، واش بيك؟ نعرفها كي مكتوبي. مليح مالا. هكاك روح عاوني مليح، روح ضرب لها غسله مليح. اشرب اشرب. باقي نويتك يا سي، واسمك؟ ما عقلتليش. ما عقلتك شكون انت؟ كيفاش شكون انا؟ ما عقلتيش. اقصر فيه، اقصر فيه. لا؟ حسن تيرو، le roi de la Casbah، يلعب في السينما، واش بيك؟ في التلفزيون وفي ال théâtre. يا دير السينما، واش جابك لهنا تبصر في الطوموبيل؟ يا واش تحب، الله غالب كبرت درتك و ما يسحقونيش، حاوزوني واش تحب. كيف كيف شاف كي السينما كي شوفير كي خدام باب الجزيرة، خبزه خبزه. يا علي علي علي. نعم نعم راني هنا. شوفور جديد وين راه؟ في الكراج. وانت واش راك تستنى باش تسقي النوار؟ وباش نسقي النوار قطعوا الماء. ثاني قطعوا الماء في حالة. chauffeur chauffeur chauffeur. الله غير خلعتيني. خلعتك؟ من الصباح وانا نعيط وانت متخبي كي الفار. عن بالي هي انا. شكون هي هذه؟ معلمه. واش بيك؟ معلمه؟ وعلاش كاشي معلمه في هالدار من غيري انا؟ خي كماره يا اخي. اسمعي ما تصريش، ما تصريش بزاف، كيفاش كماره هذا؟ حبت صوتك قلت لك. خي مجنونة يا اخي، المرفه جديد صعيب حاله. ديال كاد. نحي يدك. هذا ماهوش الشوفر، هذا مهبول هذا. واش بيها هذه؟ مخبوطه ولا واش بيها؟ خي مبقله يا اخي. الدراري ال manège وانا نقعد هنا نستنى وما تبطاوش عليا. هيا ربطنا في الدراري. نعطيك لا لا شوية دراهم. معليش شوية. حتى هنا دراهم، هنا ثاني دراهم. دراهم. والله غير ما تحبط، والله غير انا حبطت. والله غير انايا. انا الدار انا والله غير نحبط. الله يوجعني بابك. والله غير شي انا. والله غير نحبط. والله غير انا. والله غير انايا. الله داري انا يشدك. خليك. الله يشدك في يمك. والله غير انا. الله يشدك في يمك. والله غير انا نحبط. هاي جدول بوسو بوسو. الو الو les enfants، وشنو هذا؟ تخرجوا من المسيد تضلوا تبوسوا فيه وانا نسيتوني. واش داكم تدسروا على الشوفور تاعكم؟ عمي حسن تاعنا ماما. اسكت انا نقول لك، هذا الخدام تاعكم من الفوق ما نزيدش نشوفكم تبوسوه. واش تحبي المعلمة؟ يحبوني واش نوصلهم انا؟ الدراري كاع يحبوني. حسن تاعنا نحبوه. Voilà يحبوني. هيا démarrer صح. صح فعلي. حاضر حاضر مدام حاضر. هاي ماما. شتي يا اختي. محمد سيدي راني نشوفك عندك نص ساعة تصعد منهم. والله عينا احنا نص ساعة عندنا خدمة. هكذا زوج سوايع تخليني مشخنه هنا. وهذا واش؟ ياورت. ياورت. هاي تبعني امشي. عندنا ولاد الدجاج في الدار. عندنا ولاد الدجاج في الدار. كاين ولاد الدجاج في الدار. زيد تشري لنا شوية. عاد غاشي كامل. Monsieur Mohamed Chayeb est demandé à la direction. حبس هنا عندك، حبس. نعم. قلت لك حبس هنا عندك. حاضر. واش كاين يا لاله؟ هاك اضرب ضرب الكلب هاك، ورد بالك عليه في الطريق تدحسو كروسه. لا لا بعيد الشر عليك. يلا يلا روح. هيا الكلب زاد. هيا تمسخير. ارفد ديك السلسلة صح. هيا تجي. هاي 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 هيا. C'est vrai, mon bébé? Qu'est-ce qu'il a, mon bébé? Qu'est-ce qu'il a? Qu'est-ce qu'il a? انا لو كان تاخذي رايي غير ديال الطبيب على خاطر ما حتى الكلب دخلت روحك فيه. انا غيرني الكلب انا يعني. هيا امشي امشي صح امشي. روح. حسن، واش لاباس؟ خير؟ اسمح لي، اليوم انا جبت واحدة صغيره. معليش معليش معليش. معليش. السي حسن، ظهر لي كون ذاك اليوم ما يعجبش. يا شو جي ما عجبش؟ وقيلا المعلمه. ما غير المعلمه، المعلمة وكلبها. هيا تعرف. هذه لي انا اليوم نهار المسفوف اليوم. نعم إيه. عامك تعرف. حليب البقرة هذا. إيه، على بالي حليب البقره. نعم، بارك الله فيك. مزيان. شحال شي على؟ لا لا هذه لا لا. علاش؟ باطل، معليش، خلصوها الناس الاخرين. يا. نعم، الاخرين خلصوها الناس كبار. ايه. حاب الفوق. انت مارق انت. إيه، لاباس. الله ينصرك، الله ينصرك، على خير. تربح يا سي حسن. بالعقل بشوية يا اخي، brute يا اخي، يا لطيف. وهات القصديرة. إيه، قصديرة فيها الحليب. الحليب؟ ايه. لمن الحليب؟ مرتي، باش تواسيلي شوية بسفوف غدوه ان شاء الله. مسفوف؟ مسفوف، ايه. اسمع ليا واسمعني مليح، هاد الساعة راك خدام عندي. مرتك كي تحب الحليب روح تخدم عندها، انا ما رانيش نخلصك باش تقضي لمرتك، سمعتني؟ سمعت سمعت سمعت. حط مليح في بالك واش قلت لك. سمعت، ايه. هيا تمشى درك، عندي موعد عند الحفافة، وخف روحك ماذا بيك. حاضر لالا. تفضل. ومثل نفتح على وتشاوجت، نهار كامل وانا رايح ما جاي نحمل في الناس يا سيدي. هيا نلعب اللعب. غزيت لها هذيك المخلوعة المدهوشة هذيك، كان خرج من عندها من قبل يا راجل. انت قاعد تحمل في ذاك الذل كامل، نعلبوها خبزة اللي تجينا من عندهم. خويا، شرفنا وعزتنا خير منهم، وهذا الشيء كامل ما تقول لي والو حسن. شو نقول لك يا مرة؟ نعلي بليس، واش بيك هذا؟ انا نزيد انايا ونزيد همي وهمك ما ونزيد. تخبنيش، هذاك هو يا حسن، انا عيالك ولازم تقول لي كل شيء، واش بيك؟ لا، ما كانش حبيبه حلوة ودا اللي درتي البحث، خلاص هذا صدقتيهم ولا كيفاش؟ جيب لك الحلوة، صح. هيا هاك أستاذ، هاي. يعطيك الصحة. لا لا. هيا العب. يا الله، هاي اللعبة ليا. ايه، العب. اللعبة ليا. ها، كولي. واش بك تضحك؟ واش بك؟ ها هاني كليت. لا لا، تحبي تاكلي؟ ها، زيدي كولي. ناكل. كولي يا عيشة، كولي يا سي حسن، كولي تمتع وضمة تمتع. لا لا لا، هنا ما عنديش d'accord هنا. ديري شابو تما، ديري ثلاثة وضمة. لا ما صح. روحي شوفي شكون، روحي عاوني الصغير. لا، ما نروحش انا نشوف شكون، نروح انت شوف شكون. تجي كاش مرة هنا نروح هنا نروح. جوح عليا ونروح نشوف شكون. ما نجوح عليك ما مركب مركب سنايلي. ايه. هاي هاي ثلاثة وضمة. حسن.